في رحله بحثي يا ساتر يا رب، في رحله بحثي عن افضل ميسلر ووتر ممكن استخدمها، استوقفتني هذه الميسلر ووتر من ليفز. اقول لك ليه استوقفتني وهسالك لو ده بيحصل معاك انت كمان. لما بستخدم الميسلر ووتر دي بحس وشي فيري سوفت، ناعم نعومه مش طبيعيه. بصحى تاني يوم وشي ناعم نعومه مش طبيعيه، لدرجه اني شكيت في الامر، قلت تبقى مصيبه لو حاطين فيها جلايكوليك اسيد، ده انا هبقى بقشر بشرتي يوميا، ده انا بسلخ بشرتي كده على اخر الشهر، هروح فيهم في مصيبه. بصيت على الانجريدينتس ما لقيتش فيها ولا حاجه مقشره، عادي. بس لفت انتباهي كام حاجه، ولهم اقروا معايا كده: جراوند ووتر. وات حركه جامده قوي ان البيز بتاع البرودكت يكون من كواليتي ميه تحفه، وده اللي ترجم لي هو ليه بشرتي ممكن تكون ناعمه. انا الامانه بجربها وهدفي الوحيد هو اني اشيل الصن بلوك علشان ما يعمليش طبقات ورؤوس سودا ورؤوس بيضاء وحبوب تحت الجلد، تراكمه جوه المسام هيخنقني انا شخصيا. بس للامانه جربتها كذا مره مع كذا نوع ميك اب. بنت اللعيبه بتشيل كل انواع الميك اب، الووتر بروف واللي مش ووتر بروف، بس عشان اكون امينه معاكي للامانه بتحرق لي عيني شويه. ما اعرفش يمكن عشان انا اللي عندي حساسيه في عيني وجفاف شديد، بس عامه اكدوا لي على المعلومه دي. شطاره الميسلر ووتر بتنطبق على اللي لونها احمر واللي لونها اخضر. انا جربت اللي لونها اخضر وكلمتكم عنها في الشتاء اللي فات، ولكن دي تتميز بصراحه برضو فيها زنك ونياسيناميد، ويمكن ده اللي مخليني حاسه ان بشرتي بتبقى بتتنفس جنب انها بتنضف كويس جدا وناعمه قوي. انا بحس كمان انها كده، فاهمين؟ هما بس لو يعالجوا نقطه انها بتحرق العين سيكا دي تبقى افضل ميسلر ووتر في الماركت. وبس كده يا ستي.